السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم مستر الياس. كنت ندور في اليوتيوب وتلاقيت بواحد ال passage تاع واحد ال feuilleton algérien كارثة محينك. Mais وشنو décidé ما نديرش vidéo réaction عليهم، ما شفت ما نهضر ما والو. Voilà، ما قدرتش نقول لكم حاجة، tellement كارثة هاد ال passage لازم ندير عليه فيديو. ايا هاوليك ال passage. ما نقبلش الفرقة ولا الهنا بلا بيها، هيا ضوء عياني، هيا فرحي وحزاني، هيا طول لساني وانا ننتق غير بيها، حبي حبي ليها، عمري عمري ليها، مالي مالي ليها. انت اللي قصتني. استنى دقيقة. نهار سمحي لي، ماشي بالعاني، قلت لها بال مع ولاد حومه صغار و voilà واش صرا، سمحي لي. Bon، remarquez la demoiselle كي راهي جايزة تماك تخلص الطريق، يعني تماك تحبس. هادي enregistré وها parce que من بعد تحقوها، ومن بعد تجي la scène اللي حيرت العلماء. حبيبنا قاسها بال ballon directement في rétroviseur. Bon، ما على بالناش اذا قاسها exactement في rétroviseur، parce que على بالكم l'ENTV وال HD ما علاقاش. ومن بعد كي جا روميو، حبيت نقول الشاب جلطي، شوفوا واش قال له. نهار سمحي لي، ماشي بالعاني، قلت لها بال مع ولاد حومه صغار و voilà واش صرا، سمحي لي. كنت نلعب بالون مع ولاد حومه صغار، شوفي واش صرا لك. منك بصح حبيبو ما تقعدش بينا، راك كبير على بلومي. لو كان moi كوفت روحك ما قتلاش مع ولاد حومه صغار، parce que يا حبيبو راك طويل على la tour Eiffel. شغل جابها لك كنا نلعبوا، شغل كنا نلعبوا les pouces ولا au moins ولا كنا ندوروا بالون مع ولاد حومه صغار ولا راك تقبتها يا حبيبو. واكدوا لي على واش répond ات له. و voilà واش صرا، سمحي لي. قلت لها بالون ما شفتش بلي هادي الطريق يجوزو منها les voitures. قلت لها بالون ما شفتش بلي هادي الطريق يجوزو منها les voitures. يا مادموزيل واش من الطريقة راك تهضر عليها؟ كنتي داخله في حيط ولا هابطة مدرج؟ ما تقعديش بينا دوكا. À part ولا حبيتي تسيي محاولة طيران. يا سلام، وليك حبيبنا وبكل برودة اعصاب واش قال لها. من بعد تكون هكا وحدك. ايه بصح دقيقة بركة. على حساب الشوفه rétroviseur بايبا يقول لي له من حاجة. اسمعي لي غلبني الضغط. تمسخر بيا. والله غير جابها يا حبيبو، قتلتنا بالضحك على بالك. تمسخر بيا. لا حاشا، ماشي تمسخر بيا، ماشي شغل. شنو هاد السهر؟ وكي قالت له راك تمسخر بيا، الجواب تاعو قال لها ماشي شغل. شكون اللي كتب dialogue؟ شكون اللي كتب dialogue؟ هذه الكارثة الكبرى اللي كتب dialogue. زيدي زيدي عيطي ديري بيا، واش كتمسخري بيا؟ شحال يسوى هذا rétroviseur؟ شحال يسوى؟ دوك نعطيك دراهم. ماشي problème تاع دراهم. وشنو؟ دوك لازم نرجع للدار، كيفاش حنسوق؟ دوك هاد la demoiselle ما قدرتش تسوق على جال rétroviseur. دوك القاو لي explication لهاد الشيء. انا قلت بالك تفريني ولا تاكسيليري ب rétroviseur، شكون عرف؟ يا حبيبو، من بعد هوليوود ومن بعد بوليوود دوك عندنا شكوبيوود. ومن بعد حبيبنا زعما حب ي rembourser، شوفوا واش قال لهم. دوك نصيبو لها حل. شوفي هاد عندي واحد ولد حومه mécanicien اسمه يوسف، دوك نديرو الطوموبيل ليه ليه rétroviseur تاعك يولي هكذا سوما طرية ويطير من المقله السيد. حبيبنا حبيت نقول لك واحد العفسة صغيرة برك، ال mécanicien ما يريباريش les rétroviseurs، وهذه دخلها مليح في راسك. على بالنا بلي ال mécanicien يبيع القلب اللوز، يبيع زلابيه في رمضان، ما يسمح لي حبيبو ما يريباريش les rétroviseurs. سماك حبيبنا راه يمشي بهاد العقلية. صح اخونا، راني شفت ال numéro تاعك في انترنت، انت خياط ياك. يرحم بابك يا حبيبي، دراستي راهي دايرة فيا حاله، انا قلت تجي تنحيها لي ولا maximum تبلومبيها لي يا خويا. Eh oui، في الدراما الجزائرية ال mécanicien يقدر يخدم les rétroviseurs. ومن بعد جات la scène اللي حيرت السراقين. واش حبيت نقول لك؟ بغيت نقول لك باللي شوفي عطيني المفتاح غدوه ان شاء الله في هذا الوقت في هذه البلاصة، هذه هي الحومه ما عندي وين نروح. طوموبيلتك لهنا. واش تهضر عليا؟ نكذب عليك، نكذب عليك. شوفي انت شنو؟ Puisque انا وانت نعملو بالمكتوب. على بالي بلي هاد المكتوب ولا حاجة على طوموبيل. غدوه ان شاء الله روحي تريكيبيها. انا مسي وبدون عناء عطات له المفاتيح تاع الاودي، وما تعرفوه ما على بالها اسمه وما عندها ال numéro تاعو. نقول لكم حاجة، والله غديتوها اللي فيلم هندو. ومن بعد تجي واحد la scène، لا لا خلاص هنا قالت لهم الرقدوا. حسن نوصلك عند كان طاكسي اللي كان نوصلك بالدار. ها ايوا نسكني؟ انا دوك نقول له وين نسكن. ما حبيتي. حسن هاي لا عرفت خير، ما تقلقش على كروستك راه تيتي. اسمح لي حبيبو، ملي كان يدراكي ب la technique تاعك. اختي تاكلي شوينغوم، جاب ربي داها لك على بالك. يا سلام على روميو وجولييت. ال taxieur كان يستنى فيهم، سبحان الله كما قال حبيبنا المكتوب. هذا ماشي زهر، هذا اسمه مكتوب. لو كانوا موا درتو هذاك ال geste زعما حتحبسوا طاكسي، تسخروا بينا ولا كيفاش؟ عيا بركاونا. المهم الطريق مغلوقه قدامها دروج، قلنا معليش. ما قدرت تسوق بلا rétroviseur، قلنا معليش، بالك هدير منفعه عامة، راكو تعرفوا l'ENTV. مدت له المفاتيح تاع الاودي بلا ما تعرفوا، قلنا معليش. mais بصح ال taxieur قاعد يستنى فيكم، هادي والله ما نسكت عليها. وحبيبو ما على باليش الا remarquيتو، mais كي جاو رايحين للطاكسي الطوموبيل خلاوها مفتوحة. حسن نوصلك عند كان طاكسي اللي كان نوصلك بالله. سبحان الله، راكو عايشين في ميكي ولا كيفاش؟ طوموبيل خلاتها له بلا ما تعرفوا، en plus de ça كي جاو رايحين للطاكسي الطوموبيل خلاوها مفتوحة. دوك فهموني شكون يعسى؟ لقيتها على بالكم، بالك كاميرا مالاو يفيلميهم يعسلهم طوموبيل. يا ربي تمسخروا بينا دوك ولا كيفاش؟ انا je vois pas كيفاش تقدروا ديروا في 3 دقائق كاع هاد الديكات. يا الدراما الجزائرية. Normalement هاد ال feuilleton يديروه meilleur programme في رمضان، mais شنو ماشي تاع دراما mais تاع ضحك. المهم اللي مازال ما تزوجوش وحبوا يديروا l'affaire، لعبوا بالون مع ولاد حومتكم وشنو قعدوا غير تيريو، ما تفيزيوش كاع البارا، فيزي ما باليش انا في الشجر في الحجر هكذا بالك طيح في كاش اودي ما تعرف. المهم الحباب ما تنساوش ديروا j'aime juste هنايا تحت، و bien sûr ما يخفالكمش تابونيو juste هنايا، كليكيو هنايا voilà هكذا نلحقوا ل 100,000 abonnés. ويا سلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، صحة فطوركم. Let me turn around, baby. I don't wanna.